اخنق مشتهاتك، حط ملح للراي. المسخ طبعه بعد ما يفيد لك ملحة. عق الراي عمرك خاف يركض بيك بيد ابليس، بالك تنحسب سبحه. كاروك الوقت، كاروك الوقت، بالك تأمن بيه، واذا مجبور نام عيونك مفتح. الراي اللي ضحك لك بالقصد يغويك، لا تأمن ضحكته وتنحسب مزحة. حرت بيك وتهت والصفنة شكت فيك، قالت لي على كيفك ريض شوية. رفيجك موش لك، قصر جدم ممشاك، لا تظل تابعه، توانى عليه وشوف تاليه. اخنقه شوية ها اقطع نفس ملقاه، شوف ايش ضام لك من تطبح الرجل. حك ظفرك عليه واعرف اللمعة البيه، شوف اقراب لابس لو جلد حيه. اذا بقراب امن سيف مو غدار، واذا نازع جلد الحكاية محكيه.